تخيل حالك عم تلعب ببجي وحاط نظارات واقع افتراضي وراكب بسيارة بتسوق لحالها. اليونانيون القدامى كانوا بيستخدموا النار عشان يرسلوا رسائلهم، واحنا نستخدم الأسلاك عشان نرسل رسائلنا، ولأنه بدنا أجهزة تشتغل بدون أسلاك اجت تكنولوجيا اللاسلكي. كنا بنشوف على زاوية التليفون رمز بيكون 4G 3G أو لا سمح الله 2G، وانت لا شعوريا تحكي انه هاي العلامة لها دخل بقوة اتصالي بالشبكة وقدي عندي انترنت. فال1G خلانا نحكي تليفونات، وال2G خلانا نرسل رسائل نصية، وال3G اعطانا انترنت، وال4G خلاه اسرع، بس بالافق في 5G. اذا كنت تفكر ال5G شوي اسرع او احسن فانت غلطان. ال5G طفرة هائلة كيف الأجهزة مربوطة مع بعض، وصراحة رح يغير كل إشي بنعرفه عن اللاسلكي. شو المميز بال5G؟ ال5G سريع، كتير سريع. سريع يعني 20 جيجا بت بالثانية. شو يعني 20 جيجا بت بالثانية؟ يعني 100 ل 250 مرة أسرع من ال4G. يعني بدل ما تحضر فيلم بتقنية HD على نتفليكس تقدر تحضر 800 فيلم بتقنية 4K بنفس الوقت. 800 و4K جنون. بس المهم مش السرعة، المهم هو اللاتنسي أو سرعة الاستجابة. سرعة الاستجابة هو مقدار التأخير بين إرسال واستقبال الرسائل. بال4G سرعة الاستجابة من 100 ل 200 ملي من الثانية، وإذا قارناه برد فعل الإنسان، رد فعل الإنسان من 200 ل 300 ملي بالثانية. وال5G سرعة الاستجابة هي 1 ملي بالثانية بس. ببعض البلاد ال5G متوفر. كوريا الجنوبية أطلقت هاي التكنولوجيا ب 2019، وكمان بالصين وببريطانيا وبألمانيا في هلا تليفونات تدعم هاي التكنولوجيا. Samsung is ahead of the game, bringing commercial 5G to life before the rest. ال5G بيشتغل عن طريق أمواج اسمها أمواج مليمترية، واللي بيكون ترددها كتير عالي زي أجهزة المسح الموجودة بالمطارات، عشان تحمل كميات معلومات كتير هائلة. لأنه واحدة من مشاكلنا هلا هي كمية المعلومات اللي بنتبادلها بكل وقت وبكل ثانية. بيوم من الأيام رح تكون لنا تليفونات ما بتقدر تستوعبها التكنولوجيا القديمة، والسرعة الهائلة هاي رح تخلينا نستبدل هاي المعلومات بوقت فعلي ريل تايم. إيش يعني؟ يعني رح تصير تتفاعل مع ناس أو أجهزة بتحكم فيها ناس من قارات تانية كأنك قاعد معهم بنفس الوقت. رح نصير نلعب مع ناس بنفس الوقت، أو رح نتحكم بالطيارات، أو رح نتحكم بالسيارات، أو رح نخلي السيارات تمشي لحالها. ومن أكبر الطفرات اللي رح تستفيد من هاي التكنولوجيا ال5G هي شبكة السيارات ذات القيادة، اللي رح يمكنهم يحكوا مع بعض ويحكوا مع أي إشارة موجودة في الشارع عشان يقدروا يقللوا الحوادث اللي بتصير في الشارع. أو انترنت اوف ثينجز، انترنت الأشياء، اللي بيخلي كل الأجهزة بالبيت مربوطة مع بعض، زي الثلاجة الذكية وماكينات القهوة، ويمكن أصلا حفاضات الأطفال. أو ممكن كل بيت بيصير يحكي مع بعض، كل شارع يصير يحكي مع بعض، أو كل مدينة تصير تحكي مع بعض. وتخيلوا رح يصير نقدر نعمل عمليات جراحية عن طريق روبوتات بتحكم فيها أطباء عن بعد من كل مكان بالعالم. هذا رح ينقذ حياة ناس، برضه رح يوفر وقت، رح يوفر مسافات. الشركات عم تصرف مبالغ ضخمة وميزانيات هائلة عشان تطور تكنولوجيا ال5G، بس هذا ما بيخلي ال5G الحل المثالي اللي بدنا نوصل له. ال5G بيستخدم موجات قصيرة المدى، وهاي الموجات بتقدر تنحضر أو تتأثر بأي شجرة أو أي حائط. برج ال4G بيقدر يوصل تغطية ل10 كيلومتر، بس برج ال5G بس ل 300 متر. شو يعني موجات قصيرة المدى؟ يعني أبراج أكثر، يعني كل 200 ل 300 متر بدنا برج 5G. تكنولوجيا ال4G بيقدر يوصل 1 مليون جهاز ب 500 كيلومتر مربع، بس تكنولوجيا ال5G بيقدر يوصل 1 مليون جهاز ب1 كيلومتر مربع. وبتقترح أحد التقديرات إنه أمريكا لحالها بدها مليون برج عشان توصل التكنولوجيا لكل الناس. بس في شركات بلشت بتكنولوجيا ال5G زي نوكيا وإريكسون، بس المتفوقة اللي هي هواوي اللي تحارب من نيوزيلندا واستراليا واليابان. حتى إدارة ترامب عم تضغط على بريطانيا وألمانيا عشان يوقفوا التعامل مع هاي الشركة، وفي سبب واضح وراء هذا الموضوع. We cannot allow any other country to outcompete the United States in this powerful industry of the future. هواوي عم تسحق المنافسة بهاي التكنولوجيا، والأمريكان بدهم يفوزوا فيها. بس الشغلة مش بس منافسة، هواوي متهمة إنها بتساعد الحكومة الصينية على التجسس. تلك المخاوف التي عبرت عنها واشنطن ترجعها الأخيرة إلى خلفية مؤسس هواوي الذي كان يعمل مهندساً في الجيش الصيني، إضافة إلى قانون صيني يجبر الشركات على تقديم المساعدة التقنية للاستخبارات في البلاد.
طب ليش الناس بتخاف من 5G يا ترى؟ بس ال 5G أشعل الكثير من النقاش حول خصوصيتنا الفردية. احنا رح نصير نعيش بعصر الأجهزة تاعت البيت مربوطة بشبكة 5G، معناها ممكن يعرفوا انت وين، او ايش بدك تاكل، او ايش عم تحضر على التلفزيون، او اذا كنت بسيارتك الذكية ممكن يعرفوا انت وين رايح. عشان هيك في كتير منظمات عم بتحاول تنص تشريعات وقوانين عشان تحمي الخصوصية الفردية تاعتنا في المستقبل. كل هاي الأمواج من كل الأبراج بكل مكان بتأثر على صحتنا. بعض العلماء بيحكوا انه هاي الأمواج مسرطنة، وبعض الناس حكوا انه هاي الأمواج ممكن تطبخ دماغنا زي الميكروويف. بس أظهرت دراسات من منظمة الصحة العالمية ومنظمة الصحة البريطانية انه أمواج ال 5G مش ضارة بالإنسان. حسب مجموعة كبيرة من الأبحاث وقع أكثر من 240 عالم مناشدة لتقليل التعرض للحقول المغناطيسية. هاي التكنولوجيا لساتها جديدة، بدها من 5 ل 20 سنة عشان توصل هاي التكنولوجيا لكل مكان، والناس لساتهم متعجبين متحمسين أو شاكين بهاي التكنولوجيا. أنا أحمد وهاي قناة بالعربي، وإذا عجبتكم الحلقة لا تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. سلام.